نلقى لكم جديد على بلوكس، لكم map شبه map المكسرة، map شبهه موسيقى. جبناكم معنا شخص أسطوري. هلا والله، هلا والله. هذا هتلاقوا قناة كنان بالوصف، صندوق الوصف. هتلاقوا رابط الفيديو لقناته، هتلاقوا رابط الفيديو بالوصف، صندوق الوصف. ومعنا هذا أبو شطويل، ما أعرف شو جابك أبو شطويل. هلا اتركوه اتركوه. فكرة ال map زي map العضلات بالضبط. إنه يلا حتى هاي نار بنكسبها من هون، والسماعات نكسبها من هون. بس اللي بدي اعرفه هاي نعرف نجيبها يمكن من هذا المايك، يمكن هو هاي الاشي، هاي المجانية اللي تبدأ 1000. خلينا نجرب حظنا بعد الحظ، نجرب حظنا تجينا اشي. طبعا في هون دوارة 100 win، 100 win يا جماعة الخير، من أول level 100 win. خلينا ناخذ هدول الأشياء وناخذ بيضة اللافا. monkey في بيضة اللافا ب 25، هي نفسها يا جماعة. ضربة 3. بس احنا خلينا نجمع هاي البيضة 150، معنا 100 وين؟ فزنا عليه يا جماعة، مش عارف ليش ال lag موجود كان باللعبة وعمول كليكات يا جماعة. نفتح البيضة easy يا عم easy. خلينا نجرب بعدين ننزل ولا لا. انا اقوى منه بس يمكن لو اضعف منه اضعف مننا. easy easy يا عم easy easy. اوه ناخذ 500 استنى بس نعمل لكم فاصل ورجع لكم بعد الفاصل. يا جماعة جيتكم بعد الفاصل. انا فتحت هاي شو اسمه، بس بدي اعمل شغلة يا جماعة عشان نقدر نهزمه. حتى هاي الشغلة ما نقدر نهزمه فيها. هو اقوى مننا صعب. شو اسمه هذا ال auto، auto click تكبس لحاله. ايه كان بدكم تجيبوا ال auto clicker هون اثنين. على هاي، مو هاي. طيب 1000. إيه بيعطونا 4 4 كل كبسة. لا نضطر نفتح بيتات شوي بيضة من هاي. أنا 2 2 يعني ما بيعطونا. هذا افتح واحدة بس واخلي اجمع بيت اخر غير اجمع البيضة الثانية. يلا ابو 3% يا جماعة، 3%، 3%. هلا نطور احنا عشان هلا يمكن نقدر نهزمه، يمكن نقدر نهزمه. نحاول نقوى منه يعني اصلا. نقدر نهزمه، نقدر نهزمه. يلا صارنا 5 win، جدا قليل بس ما حال المبلغ مو انه شيء قليل. يلا هزمناه. ابو طويل قاعد هون ما بعرف، وجسمه طويل كثير. الأول على ال server. هلا عم فوز عليه. مثلا جاي ال epic يا جماعة الخير، جاي ال epic كم؟ هو ضعف 5. ما في غير 418 exist، 418 شخص. كان قليل الناس. ال secret يا جماعة، ال secret هذا اللي اسمه secret. يا جماعة secret، كان معاه secret تحت. هلا عندنا يمكن نرجع نحارب هذا بس نعطيه ال auto. مو يا جماعة مو سنجاب. بس عاملين زي فكرة map العضلات. هذا دوب. أول عم كان map العضلات أول. لا سنجاب. فكرة تبعه كان زي هيك لما نصير أقوى من تبعه. هاي الفكرة طبعا سيئة جدا، الفكرة تاع الفكرة كثير سيئة، يعني ما بتعجبني الفكرة يا جماعة. فكرة map العضلات عم حدثوا الفكرة، تعمل auto وتنقل بذكاء تأفك عليه، أفضل طريقة يا جماعة. بده هذا الأزرق، هاي النمر، النمر الأسود بده الدولفين. هلا بكون جمعنا كتير ونا صح؟ اوه بعدين شوي نجمع حقها بلا ما نبعزق المصاري يا جماعة. نروح نتدرب على هاي، قربنا نوصل اللي بعدها. خليه يجمع لحاله. مع الأواخر مثل ما ندخل. اوه 1700 والله 1700 يا جماعة. شو بدك؟ شو بدك؟ شو بدك؟ ايش بدك؟ 1700. إيه، تعرف؟ انا ضعيف. نضربهم 43 يا جماعة الخير. 9:43 والله كثير تجميع. تعال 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 تعال. ايه احسن تدرب هون، احسن تدرب هون. ما في منه. ما فيك؟ انا احسن عن 1000. هون 43 بيعطيك بس مو بدال. هلا هلا بندرب عليها. لا صارت. يا جماعة شباب المقطع كثير لايكات يا جماعة، ما عم اطلب، ما اطلب منكم شيء صعب. 5 لايكات ونعيد المقطع. مش على نفس اللعبة، حنجيب معنا أسطورة. لا والله. تعرف انه اخر فيديو نزلناه جاب 10 لايكات يا جماعة. وصل المقطع اقل شيء 5 لايكات يا جماعة. انا اقدر اجيب معنا كلام مرة ثانية. انا 5 لايكات، انا 5 لايكات مش كثير، ماشي حلال 5 لايكات. ما صعبة، ما مطلوب كل شيء صعب يا جماعة. 5000 لنا، يعني 5000، 5000 الكل. انا ما انتبهت. هلا 5000، 77، 77 احسن اشي. بعد 5000 صعب، شكله صعب جدا. انا ايش فيه؟ تعرف؟ بعرف ايش انا. خلاص قوتنا 7000. ندرب هاي. اوه اوه اعطوني بيضة، اعطوني بيضة. اوه طلع لي بغبغاء، هذا بغبغاء. طلع لك هذا. اوه كمان. هو البغبغاء ولا الغراب ما اعرف، هو البغبغاء، بغبغاء معروف لونه الاحمر. هون في سمكة، سمكة، سمكة ودولفين، سمكة ودولفين. هذا نوع من انواع الثعالب، ال penguin، البطريق هذا. جعباله يا غيرنا بالشات، ما حد كتب شيء بالشات. نبدأ ندرب هاي، انا ما عندي شيء من هاي دول. هالمقطع لازم مليون. من وين بدي اجيب مليون؟ الاختصار من المليون يمكن من ضد هذا، نلعب ضد هذا، نلعب ضد دول وهم بيعطونا المقطع. هاي 10. جبت المقطع هذا بس 10 like، 3 نجوم. ايش هذا 10 like؟ هذا 10 like، 10 like صير مثل الاساطير. يا جماعة اذا عجبكم الفيديو اصير انه كل ما في وقت فاضي عندي انا نحاول نجيب معنا هذا الولد حلك، نجيبه معنا. كان صعب نجيبه، صعب يا جماعة. فرحان انه جاله هذا ثاني واحد بيضاء. اي واحد الفيل؟ لا يمكن مو ثاني واحد بالبيضة، اول واحد بالبيضة. لا لا وين ثاني واحد، اول واحد، اول واحد الفيل. على نقدر نلعب ضد الشرطة، يعني 9000 و 3000. easy يا عمي، easy، خليك easy. ها بسهولة يا جماعة. يعطينا على كل هزيمة نزل، بيعطينا 20 win. map اسطوري يا جماعة، ماخوذ من فكرة map العضلات. ال map طلع ترند يا جماعة ب Roblox، طلع ترند. بيضة من اقوى بيض باللعبة هاي، اقوى بيضة بهالجزيرة. ايه هات. انا عندي صار لك. يا جماعة صار فينا نلعب هاي يعني. 1000. هلا عملكم فاصل، برجع لكم بعملكم صراحة مشكلة فتح البيض. يا جماعة بعد الفاصل. اوه يا جماعة طلع لي legendary، legendary. واه قال لي انه طلع لي اياه صاحبنا هذا. طلعنا اياه يا جماعة هذا انا ما صدقت. قال له انه طلع لي legendary، بس هو ما صدق، ما صدق انه جاله legendary، بس كان كاتب يمكن بالشات ولا ما اعرف شو كان، بس كان كاتب هاي الكلمة بالشات. يا جماعة استنوا البغبغاء من ثاني واحد. ايه طلعت، كملت البيضة هاي مرة، ما طلعت، طلعت معي ورجعت فزت يا جماعة. بدي اشكر براس طويل، شكرا يا براس. هلا بدنا نفتحها. وينك وينك؟ هاي. تعال. هنا. شوفوا شكرا أنا لكم ما طلعت من شكراً. اللعبة أصلا شكراً، شكراً. إلا حبيبي، بعد ما حبيبي، بعد حبيبي. تأكدت يا جماعة. يا جماعة شوفوا ديانا اجوا. إنه كملت البيضة وأخذتها، أنا طلعت. اشتغل فتح البيضة عندي، شغال يا جماعة. أنا شو فيني أنا؟ هذا أو 32,000 كان أوضه. لا لا ما في ما عاد لازم حتى عمري 80,000 دعمة. إيه هذا مكتوب 7000. شكراً، تعال هذا بده يعني أنا أتحدى هذا أبراس طويل، يعني أتحدى. هذا صعب يا جماعة، هزيمته 500,000. هذا من الأصعب. إيه، هذول بيدك تكة وحدة. هذا هو 42,000. هندر. ها انهزمت بسهولة هنا. الله أكبر. أوه 114. هون كان يعطونا شغلة بيت secret ولا شو يعطونا ما بعرف، الله أعلم كان. بس ما مكتوب أصلا شو يطلع طلع لنا. أجي أفتح بيضة من هون كمان. طلع لنا ال basic يا جماعة. أو يعني ال common. نيني أبراس common. طويل يعني أكبر من كلهم. 150، 150 بجمع. هذا هذا. حصل معنا 35,000 وصار معنا. علم أنا هلا. حنحاول نوصل الرقم على 50,000 ونروح نضرب بآخر إشي. ما طولناكم في الفيديو مع الأسف، طلع الفيديو حيطلع شوي طويل، بس لسه بدنا نكمل 50,000. هو صار قاعد يطول. الله أنا حروح هلا ألعب لي هاي. بتعرف إنه ب50,000، 50,000 إنه هذيك 35,000، 50,000 يعني هاي تحسها أصعب من هذيك. تعال تعال درب تعال. أنا يمكن ما أعرف الأول على server ولا لا، وأنا أول server ما أكثر واحد. راحت مني يا جماعة ال premium أصلا، ما عندي ال premium. هلا ما عاد عندي يا جماعة. هاي ب50 يا جماعة، 50. ما عاد عملت ال premium يا جماعة عنه. يا جماعة ما عاد لها فايدة. عم يضحك علي أنا معي واحد. وما عاد دعم أصلا على الفيديوهات، عم أصرف Robux على الفاضي. و Robux اللي بيجيب ال premium قليل جدا. بس طويل. تعال. أنا وصلت 50,000 يا جماعة، أنا وصلت 50,000. قربنا قربنا على 50، قربنا على 50. نحاول نوصل لرقم عالي شوي. هاي وصل 75,000، كان قدرنا نوصل 75,000. انت هلا عم يعني تختار نفسك انه ناقصين تطويل. اوصل 75,000 يا جماعة. الفيديو على طويل كثير، حيطول حتى ينزل على اليوتيوب، ياخذ وقت طويل يا جماعة. هيك انا عم اصور الفيديو يا جماعة بياخذ وقت عم ينزل. لحد الآن الساعة صارت 3:30 الساعة، يمكن ياخذ الوقت التنزيل ينزل الفيديو بده ياخذ ساعة مع تعديلات بسبب انه بدي اضيف بعض الاشياء والعنوان والروابط، بدي احط لكم روابط map كم بدكم تلعبوا ال map هذا. ويعني الساعة 6 يمكن ينزل، الساعة 6 عم بكون توقيت السعودي. اقل اشي يا جماعة، اقل اشي الساعة 6. يعني ما اشوفه انا مفكر افتحها انه صعب ينزل حتى الساعة 6 يا جماعة، ما يلحق الوقت. كان الساعة 7 بتوقيت السعودي، 7:30 هذا الوقت يعني في الفيديو. لو اللي ما حد شافه اليوم ما لحق يشوف الفيديو اشوفه بكرة. واليوم احنا اثنين، اللي ما عاد يشوفوا يوم الاثنين نفس اليوم اللي نزلت فيه الفيديو شوفوا يوم الثلاثاء. انتبهوا يا جماعة الفيديو. وين البطريق؟ هلا انا جعبالي اتحدى. قال واحد. هي يا جماعة يلا يلا بقى، يلا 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 يا جماعة، يلا هنلا نتحدى الرابع. كده على كل click delete delete. لا لا، اللي بيحتفل بالتالت ما بيحتفل بالتالت بده يحذفها. شكل الموضوع يا جماعة مطول كتير وصعب، صعب جدا ختم اللعبة على الكامل. اي والله صح، صعب. شوفوا سبناهم 15000، بدنا 25000، صعب جدا يا جماعة. بنفس الفيديو يا جماعة، هي ما صعبة جدا جدا جدا، بس انه الفيديو بالفيديو هذا ما اقدر اسوي، يعني بدي اكثر من ساعة لاختمها، مش ساعة، بدي ساعتين، ساعتين ونص لاختمها يا جماعة ال map. يا جماعة احاول اجمع شوي بعض الكواليس. مين عمل repair يا جماعة؟ بس ما بدي. هلا يا جماعة شفتوا، خلينا ناخذ هذول. ناخذ 150 نار. الله جماعة، يعني هلا على الفيديو يا جماعة. جماعة شباب، استنى بس اجيب تبعات الاغراض كله. انه انا اقوى عندي شيء الخمسة، قوتهم 5 لو كان في craft للبتات بس. ونفتح هي كم قوة البت اللي عندك؟ ولا اول واحد يا جماعة مسجل. كم قوة ال legendary بس بدي اعرف انه انا هاي الفيديو على اخر الفيديو بس نعرف قوته 5 ال legendary. okay يا جماعة، وصلنا لنهاية المقطع. اعملوا like على القناة، وصل المقطع 5 لايكات نعيد نكرر الفيديو مرة ثانية ومعانا الشباب الاساطير. انسوا يا جماعة، انسوا، وما يطلع معنا فيديوهات اخرى، كان بده يطلع معنا فيديوهات اخرى. okay وهيك وصلنا لنهاية الفيديو، ادعمونا ب like عشان 5 لايكات وحنرجع مرة ثانية. مع السلامة. مع السلامة.